واخيرا وصلنا ورجعنا بعد. والله what؟ شوف اللي وراك مين؟ ها او الحمد لله. والله ما صار لك شي البارحة؟ لا والله ما صار لي شي. او what؟ كيفك؟ هلا كيفك؟ والله مرة متحمسين لليوم، الحمد لله ماكو امتحان. يلا الحمد لله يا رب. يلا يلا سالي اعطيني مالتك. شكرا. بلكت ما جاية ليلى. اي والله بلكت ما جاية. ذي مالتك صح؟ ايوه ذي مالتي. اوكي شو دي؟ تقدرين تاخذين ترى والله. ايوه تقدرين، ما في شي. طبعا اسفة لانه انا شوية كذا ندخل الصف. What؟ ليلى ايش فيك؟ نسيت احط مكياج يا اخي. اكيد نسيت اكيد. يلا يلا تعال معي. كيفك نرجس حبيبتي؟ هلا. Okay يلا بس تعال خلنا نقعد بمقعدنا. يلا طبعا انا نسيت البسهم يعني الملابس مالت المدرسة، فلبستهم هسه توني. Hi كيفك مريم؟ ريم والله الحمد لله. كيفك انت؟ الحمد لله انا كويس الحمد لله يا رب. Okay فارس انت مصاحب ليلى؟ ها؟ لا ايش مصاحبة اصلا انا والله صاحبتها، بس من كثر وجهها زعلتها وجهها. ترى هي حلوة، ايش فيك؟ حلوة، روحي شوفيها روحي. Okay تعال معاي. Okay وها صدق متى تجيني؟ معروف. ترى انا جيت بعد الامس سوينا خطبة. ترى انتي ما نسيتي؟ ها okay نسيت والله. What؟ ليلى؟ شو؟ دخلك انتي في حبيبي؟ حبيبك شو؟ ترى احنا حلقة وحلقة. What؟ ايوه شو؟ شو؟ والله كان ما حد يحبني. ليه؟ ليه السنة؟ ليه؟ والله أحسن. تعال بجلس شوية مع أختي. Okay يا أستاذة. والله مرة مرة يعني فرحت. شوفي أنا هسه رسمتي. ايوه حلوة، يلا يلا ارسم ثانية بعد، ارسم ثانية. okay برسم لك لوحة موناليزا. يعني شو هاي الموناليزا يا خالي؟ هسه بتشوفي. okay، ما بعرف يا استاذة. يلا يلا بس يلا انا بروح الطلاب، والله اليوم يعني عندهم امتحان يعني فضائي ما اعرف شنو. يلا هس روح انتي. يلا okay بروح لهم. okay ايش فيك يا okay ايش فيك يا ليلى؟ واليوم عندنا امتحان وما محضرة امتحان. والله ما محضرة، والله خليها على باكر. قلت لك لا، أكيد لا. استاذة عندنا امتحان صح؟ ايوه الحمد لله راجعت الأمس. صد والله أجلي عليك الله. لا حبيبتي لا، أكيد لا. القدام يرجع لي ورا، يلا بسرعة. okay بقعد هنا، بقيت هنا. okay بقعد هنا. هلا ليلى. اوف هلا، شو تبي انت؟ ما عليك لا تحسد جمالي. فين الجمال هذا؟ ماكو جمال يا اختي، ماكو. شو اجيب لك؟ غمضوا عيونكم. نعم ست. okay يلا بحط هذا. ها بشرب قهوة. okay بعطيهم اصعب وحدة يلي انا ما جايبتها اصلا بالامتحان. okay يلا غمضوا، فتحوا. يلا بمناسبة باجر تخرجكم قالت المديرة ما نسوي، فكل واحد لازم تسوي له قرعة، فبسرعة طلعوا. اطلع. هم يلا يا ريم. اوه والله راح تعرف ريم، يعني اكيد يا رائد، اكيد يا فارس، اكيد. يلا يلا تقول معنا سد الباب. okay انا راح اسد الباب. يلا سدت. يابا what يا شب ال lag.